بص كده ايه الكلام ده؟ بقول لك ب 200 جنيه في ايه الكلام ده؟ ايه الكلام ده؟ يوم واحد ب 200 جنيه. ايه الكلام ده برضه؟ يوم واحد ب 100 جنيه. بكام؟ 200 جنيه يا باشا. حاسس بحاجه؟ مش حاسس بأي حاجة. لف كده. لف ب 100. ب 100 يا جدعان، ب 100 جنيه. ب 100 جنيه يا جدعان. ب 100 جنيه يا جدعان. وزير الشقا بيضحي يا جدعان. 100 جنيه. اهو الكحل اهو. الكحل يا جدعان، الجيفنجي ده، يلا ده براند ده يا صاحبي. امسك يا صاحبي كده وريهم يا صاحبي. ده براند ده صاحبي ده. وري يا زميلي. بص كده معاك ايه بقى؟ ايه الكلام ده؟ والشين يا صاحبي. ايه الكلام ده؟ بطانيه يا صاحبي. الصلاة على النبي، ده الجيفنجي ده. ده بقى يتحدى اي جاكيت في مصر. يلا بينا. حتى الكراهات ما حلتهاش. شياكه. احنا هنا بنجيب لك الموديلات الشياكه بس يا صاحبي. انت دمرت السوق. افرض يا باشا بص مقاسه قد ايه؟ الصلاة على النبي. 200 جنيه ازاي الكلام ده؟ الصلاة على النبي يا ازاي باشا. الكلام ده؟ امسك. شياكه شياكه. عروض فتاكة. عرض يوم واحد. الصلاة على النبي.